الاخوان سمعوني مزيان. شي وحدين في واحد الوقت كنت كنرغبهم، كنتقاتل انا مع الكراغله وكنرغبهم، عافاكم اخوتي عندي ال signal، عافاكم اخوتي شوية ديال التعاليق، حاولوا تكثروا في التعاليق، حاولوا ديروا لي like، عافاكم اخوتي تعاونوا معايا، القناة راه غادي تطيح. اقسم لكم بالله لقيت واحد 10 ديال الناس الله يجازيهم بخير، عمرني ننساهم دنيا واخره، سيروا الله يعطيكم ما تمنيتو، هي هما اللي ديما معايا. وتصور القناة فيها 36 الف مشترك وما لقيتش معايا خوتي للاسف مغاربة. اليوم شي منافقين، فاش قلت انا هضرت على موضوع الرياضة وصافي، نقلت الخبر، قلت الاخوان يعني من بعد الماتش ديال السعودية البارح راه شفت واحد الاتحاد ديال العرب سواء المغاربة سواء الجزائر، يعني في التيك توك واشنو، بينت بعض الفيديوهات وقلت بان كاين واحد الاتحاد ما بين المغاربة والجزائريين والتوانسه كذلك. ومثال من بعد الخروج والهجوم على عرب افريقيا، فعرب افريقيا هما اتحدوا باش يكونوا مع بعضياتهم، وبينت مقاطع من قلب الملاعب من قلب قطر كذا. شي وحدين اخوتي ناضوا، اللي كيقول لي نحيد الاشتراك، اللي كيقول لي كل واحد وشنو كيقول. الخوت غنقولها لكم بكل ادب واحترام، انا هضرت علقت على الخبر ديال كرة القدم OK في كاس العرب والخروج ديال داك الاعلام اللي تهجم. وبالنسبة لي هاد الناس اللي خرجوا اصلا ضدي، راه في الوقت اللي كنت كنرغبكم تتفاعلوا معايا وكنهضر مع كندير لايفات وفيديوهات على الجزائر، راه ما كنتش اصلا كنلقاكم كتفاعلوا معايا بتعاليق OK. فدابا بركة من النفاق، بلا ما تمثلوا عليا بانكم نتوما وطنيين وكذا وكذا. دابا عاد هودتو كتكتبوا تعاليق باش تفهموا عليا واش نسيتي 50 عام واش كذا واش كذا واش كذا. انا ما يجي حتى شي واحد يفهمني في الوطنية، اجي دير بحالي شنو درت انا وعاد اجي حل فمك. ماشي انت ديما في السطح ملي كيقول لك خوك المغربي تفاعل معايا خويا كتعطيه بالظهر وكتخليه مع الكراغله كيسينياليوه ويسبوه، ودابا تمثل عليا الرجولة والوطنيه. انا ما عندك ما تمثل عليا اخاي، بغيتي تحيد الاشتراك يلاه الله يعاون، سير حيد الاشتراك، حيد الاشتراك، سير بحالك سلامه.